مات وامثاله حشوات كويتيه عتيجه وغلجه عمه الرفاعيه. يقول المثل الكويتي ما يحك ظفيرك ما يحك ظفيرك الا ظفيرك. الله زلقه ما ينفعك الا من عين زلقه طيحك. الله لو كل من طق طبله لا لنا قبله. الله يقولون فص قلاص يعني زين نص الليل معبوش فلفل ويا ثوم يهدي يهبى مو زين يعني يهدي ماكو يهديك الله يعني الله يهدي مهوهي يعني وصخ. الله يقولون فلان شايل عمره يعني مو مس ما يبي مساعدتك. بوك شنو معنات بوك؟ بوك هذا ما ادري. الله شنقال شنقال منقاش. الله العراقيين يسمونه شنقال. ما طاح الا انبطح يعني ما طاح الا هذا يعني مثل هذا ما طاح. الله يقولون فلان طب جت فلان يعني وين ما يروح وياه يفرفر طير يفرفر. الله ايش معنى انا ايش معنى انا تفرشوني. الله سمسار سمسار. الله سنسون نعيه خده ما يعرف. الله تدوده تدوده يعني ما يعرف شو يسوي. بوزلف هذا القصه يا ولد الصبيان يقصون يحطون من الزايد. بوقذيله الله شبص فيه شلك فيه. الله نخاتك رجيتك. الله ساعدني. دوبي كم دوبي انا كم دوب يعني كم مرة نسوي. تحرول ما يمشي قام يخط خيط وخيط قام يخربط صار معي. الله مطراش مني يم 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 هب علينا هب علينا يعني مدة ما قاط اي نعم هو هو سلام